दें। मैं अब आवाज़ देने जा रहा हूँ जनाब हम सब के महबूब जनाब कारी लियाकत अली साहब रशादी को, मुदर्रिस छाया नगर अमरावती, जनाब कारी लियाकत अली साहब। وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا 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 واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ما شاء الله، سبحان الله. واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس. فمن تبعني فإنه مني. فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني الله أكبر.
فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد ربنا أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء